مساء الخير عليكم. النهارده هنكلمكم عن شارع اسمه شارع الخرنفش. شارع في قلب القاهرة الفاطمية. الشارع ده بين شارع بورسعيد اللي هو الخليج المصري سابقا وشارع المعز. الشارع ده زي أي شارع في قلب القاهرة القديمة أو أي منطقة. كل ما يكون قريب من قصر الحاكم أو مركز الحكم فبيبقى شارع مهم جدا وشارع حيوي، والعكس. نيجي بقى بمعنى كلمة الخرنفش. الخرنفش هي المادة اللي بتتحجر من وقود الحمامات القديمة، الحمامات الشعبية اللي الناس بتستحمى فيها. وكان بالمناسبة كانوا بيستعملوا المادة دي بيخلطوها مع الجير، بتعتبر مونة للبنى. الخليفة العزيز بالله استعملها في بنى القصر الغربي. فالقصر الغربي الشارع اللي جنبه اتسمى بالاسم نسبة للمادة اللي استخدموا فيها القصر. والقصر ده كان كبير جدا لدرجة إن المقريزي اتكلم عنه وقال هي من أجل دور القاهرة وأعظمها. اتصرف في زخرفتها 17,000 درهم في الزخرفة بس، ما اتكلمناش على البنى. ما بالك اتبنى بالبنى كام؟ دار الخرنفش اللي بناها الأمير سيف الدين أبو سعيد خليل. الأمير سيف الدين اتولد في حلب وجه لمصر وهو لسه صغير. اللي رباه وعلمه الفروسية الأشرف خليل، الملك الأشرف خليل. وأول ما السلطان الناصر محمد بن قلاوون اعتلى العرش قربوا ليه وخلاه نايب عنه في حكم دمشق. بس حصلت وشاية بينه وبين الناصر محمد بن قلاوون. فالناصر محمد بن قلاوون بعت الأمير بشتك إنه يجيبه بتهمة إنه بيخطط للانضمام لجيش التتار. وجابه وجرده من فلوسه وجرده من مناصبه وسجنه في القلعة وعذبه ونفاه الإسكندرية وأعدمه. الغريب في قصة سيف الدين أبو سعيد والطريف جدا إنه جه مصر يوم التلات، واتدفن في اسكندرية يوم التلات، واتقبض عليه يوم التلات، واتنقل لدمشق أمير يوم التلات، ورجعت وفاته يوم التلات برضه، واتدفن في جامع هناك معروف باسمه. بعد الأمير سيف الدين سكن دار الخرنفش قاضي القضاة برهان الدين إبراهيم بن جماعة، فصرف في تجديدها وزخرفتها فلوس كتير. وبعديها اشتراها الشيخ زين العابدين عبد الباسط بن خليل وسكن فيها هو وأحفاده. وبعد كده اشتراها الخديوي عباس باشا قبل ما يبقى خديوي على مصر، وجددها سماها بالإلهامية نسبة لابنه إبراهيم إلهامي باشا. وبعدها اشتراها خليل بك يجن. بعدها الخديوي إسماعيل اداها منحة لنقيب الأشراف السيد البكري. بعدها الخديوي إسماعيل هدمها علشان هينقل مقر الحكم لقصر عابدين، وهينقل بقى مركز القاهرة للمنطقة اللي حوالين قصر عابدين. نتكلم بقى عن الأصول أو عن أهم الأصول وأهم دور الضيافة اللي موجودة في الخرنفش. في بقى نتكلم بقى في دار الضيافة الفاطمية أو بعد كده بقى قصر سكنت فيه ست الملك اللي هي بنت العزيز بالله وأخت المعز المعز لدين الله. القصر في حارة اسمها حارة برجوان. مين بقى برجوان؟ برجوان أبو الفتح برجوان بنى الدار دي أو البيت في شارع برجوان أو حارة برجوان اللي هي متفرعة من شارع الخرنفش. أبو الفتح برجوان كان قريب جدا من العزيز بالله، الخليفة العزيز بالله، لدرجة إن الخليفة العزيز بالله وصى على ابنه اللي هو ما بلغش سن الرشد الحاكم بأمر الله يخلي باله منه لحد ما يبقى هو يكبر يبقى الوصي على العرش. بس برجوان ما عملش بالوصية واستبد بالحكم واعتبر نفسه الحاكم الحقيقي. فاللي كان حصل بعد كده إن المعز لدين الله لما كبر قتله. المهم في القصر سكن فيه زي ما قلنا ست الملك
وفي القصر ده خططت فيه القصر لقتل أخوها، وفضلت عايشة فيه لحد ما ماتت في خلافة ابن أخوها الظاهر لإعزاز دين الله ابن الحاكم بأمر الله. بعديها جدد المستنصر الخليفة المستنصر القصر علشان يستضيف فيه الخليفة العباسي القائم بأمر الله، لأن الخليفة المستنصر كان بيخطط إن لما الخليفة العباسي يجي يحطه تحت دراعه زي ما هو بيقولوا، ويبقى هو إيه خليفة المسلمين كله. بس ده ما حصلش، ما حصلش تخطيطه ده ما حصلش. في خلافة المستنصر بالله أمير الجيوش بدر الجمالي خد دار برجوان ونقل لها مقر الوزارة، وبعد موته ابنه الأفضل شاهن شاه عمل دار جديدة للوزارة بالقرب من القصر الشرقي جنب خان الخليلي كده. كانت بتعرف باسم دار القباب. احتل دار برجوان المظفر بن أمير الجيوش، ولما اتقتل اتحولت لمقر إقامة البعثات الأجنبية، مجمع سفارات أو مجمع بعثات، اتحولت لمجمع بعثات بعد كده يعني. بعدها صلاح الدين خد الدار ديا وسجن فيها أولاد العاضد آخر الخلفاء الفاطميين. وفي المناطق القريبة من شارع الخرنفش في حارة كبيرة اسمها حارة الأمراء أو ضرب شمس الدولة. حارة الأمراء دي كان اتعرفت بكده لأن ما بيسكنهاش غير الأمراء والأشراف من الدار الفاطمي أو من البيت الفاطمي. وبعديها في الفترة الأيوبية سكنها شمس الدولة توران شاه بن أيوب أخو صلاح الدين. في القرب من شارع الخرنفش كان في اسطبلات كتير، كان في اسطبل ملكي كبير. الاسطبل دون كان أول اسطبل ملكي، كان في سياس كتير، لكل 20 سايس عريف. العريف ده مهمته استلام السروج. السروج دي على فكرة السروج الملكية في أيام الفاطميين كانت بتبقى مش سروج عادية، كانت سروج متحلية بالذهب والفضة. وكانت الخيول بتتدرب قبل الموكب بأيام عشان تبقى مستعدة، بتتدرب على أنغام الطبول والأبواق، ويتعمل كذا عرض تجريبي قبليها. وكان في اسطبلات تانية، كان في اسطبل الطامة ده من قرب جامع الأزهر، واسطبل الصبيان الحجرية. اسطبل الصبيان الحجرية ده على يمين باب الفتوح. اتسمى بكده لأن كان في نظام استحدثه الوزير الأفضل بدر الدين الجمالي اسمه نظام الصبيان الحجرية. دول صبيان بيتجابوا ويقعدوا في أوض وبيبقوا زي قوات خاصة كده. النظام دون كان موجود في معروف عند الأتراك باسم إيج أو جلان. الخدم يعني كانوا بيجيبوه منين الأطفال دي؟ كان الأطفال دي بيجيبوه من الأماكن اللي هم فتحوها، بياخدوا أولادهم الصغيرين كضريبة دم يعلموهم الإسلام ويدربوهم على الخيل ويعلموهم القراءة والكتابة ويرقوهم. بعد كده في مصر لما النظام ده كتر من الأتراك بقوا يبيعوا أولادهم علشان أولادهم يترقوا للمناصب العليا، اتلغى، لغوه خالص. لغوه خالص. خلف بقى دار الضيافة أو مجمع السفارات كان في ساحة كبيرة اسمها ساحة رحبة الأفيال. احنا كنا عارفين ان الخلفاء الفاطميين كانوا بيستعملوا الأفيال في الحروب، وجنب رحبة الأفيال دي كان في بركة الأفيال، وكان في بركة الأفيال وكان في على مشارف شارع الخرنفش وبالقرب من دار الضيافة وعلى مدى قرون الحاكم بأمر الله أنشأ مكتبة كبيرة أو جامعة كبيرة زي ما نسميها اسمها دار الحكمة، على غرار يعني زي دار الحكمة اللي في بغداد كده.
وشال ليها أطنان من الكتب من الأصول والمساجد الفاطمية، وخصص ليها الفقهاء والقراء والعلماء والأطباء، وفرشها وزخرفها وعلق على أبوابها الستاير وزينها، وسمح بنسخ الكتب للي عايز من الرواد. وبعد كده أغلقها الوزير الأفضل شاهنشاه لما جواسيسه بلغوه إن في واحد اسمه القصار بيدعي الألوهية ومعاه ناس كتير، فراح قرر إنه يقفل دار الحكمة. ولكن لكن بعد كده القصار ده هرب. لكن بعد كده جه الآمر بأحكام الله ووزيره المأمون البطائحي اللي كان ساكن قريب من الشارع دون، قال له افتح دار الحكمة تاني. بس بقى ايه، القصار ما سكتش، رجع هو واتباعه، فاتقبض عليهم واتقتلوا واتقفلت دار الحكمة. بالمناسبة شارع الخرنفش من أشهر معالمها في العصر الحديث مدرسة القديس يوسف اللي معروفة باسم مدرسة الفرير، ودرس فيها مشاهير كتير في الفن والأدب والسياسة، وأشهر اللي درس في الفرير نجيب الريحاني. وقريب من شارع الخرنفش كان فيه المشغل بتاع كسوة الكعبة، وكان فيه حارة مشهورة جدا في أيام محمد علي، كان في اسمها ورشة خميس عهد، خميس عدس ده اتسمى الشارع على اسمه، شارع خميس عدس، نسبة لخميس العهد اللي هو أحد أعياد المسيحيين، واتسمى بكده عشان كان في الوقت دون كان بيطبخوا فيه العدس. الفاطميين كانوا بيحتفلوا بخميس العهد دون، وكان بيضربوا فيه نقود ذهبية كانت بتسمى باسم الخراريب، وبتتوزع على رجال الدولة على رجال الدولة بمقادير معلومة. ومن أهم ملامح الشارع دون بشكل عام إن لسه فيه أبواب قديمة لسه موجودة لحد دلوقتي. وبكده خلصنا الحكاية، وأتمنى إنها تكون عجبتكم.